اليوم هي معنا وبيننا في لجنة التحكيم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم أنا جد مسرورة اليوم بهذا الحفل الجميل اللي كتنظمه جمعية الفن للثقافة، وبالتواجد مع لاله لمياء ولاله إلهام ولاله سكينة. والله يوفق الجميع، وإن شاء الله يكون هذا الموسم هذا بشرة خير عليهم والخير علينا حنا كذلك. بعد الاغاني اللي سمعنا دابا، واش ديالك وما هو الجديد ديالك؟ الجديد ان شاء الله غادي يكون من الاسبوع ان شاء الله، غادي style جديد، style دراي، غادي يكون من بعد الاسبوع ان شاء الله غادي يتحط. هاد الاغاني اللي غنيتي اليوم، هاد جوج قطع اللي سمعنا اليوم، هاد القطعة اللي غنيت اليوم هذه وحده كانت في 2020 ووحده كانت في 2021. الملحنين اللي كتعاملي معاهم؟ عدد ديال الكتاب وعدد ديال الملحنين، كاين ابتسام الهضري، كاين منصف الخصيمي كاتب كلمات، كاين طلال، كاين الدكتور صلاح بومسمار، يعني هادو كلهم كتاب، ملحنين وكتاب. كلمة اخيرة للجمهور ديالك؟ كنقول لهم دائما تنحماق عليكم، لانهم دائما مدعميني، وصراحة في اي بلاصة كنمشي لها كنلقى الجمهور كيدعمني، وكنقول له زيد مازال دعمني وزيد دعم الفنانة ماريا بشير. شي سبق ديال الراي. بعدا غادي نقول لك واحد المقطع من الاغنية اللي غادي نحط ان شاء الله، واخا هي باقي ما طلعتش ولكن انا غنقدر نبوح بها. jamais ننسى الحب اللي بيناتنا، toujours نبغيك تروح سدنا، زادوا فهمومنا دخلوا في حياتنا، حسبناهما حبابهم ما عديانا. لا شكرا على الواجب، شكرا لكم كذلك انتم الصحافة اللي كتعبوا معنا، كنشكركم دائما لانكم دائما معنا في السراء والضراء. شي حاجة style اخر. واحلى تحية لجنة التحكيم.